ولد المتنبي في العراق وعاش في سوريا ومصر في القرن الرابع الهجري. كل ما قاله أو معظمه ما زلنا نستخدمه ونستشهد به حتى يومنا هذا. مصائب قوم عند قوم فوائد، على قدر أهل العزم تأتي العزائم، وكل الذي فوق التراب تراب. ما كل ما يتمنى المرء يدركه، تجري الرياح بما لا تشتهي السفن. لا يسلم الشرف الرفيع من الأذى حتى يراق على جوانبه الدم. إذا أنت أكرمت الكريم ملكته، وإن أنت أكرمت اللئيم تمردا. أعز مكان في الدنيا سرج سابح، وخير جليس في الزمان كتاب. ذو العقل يشقى في النعيم بعقله، وأخو الجهالة في الشقاوة ينعم. فلا مجد في الدنيا لمن قل ماله، ولا مال في الدنيا لمن قل مجده. خليلك أنت لا من قلت خلي، وإن كثر التجمل والكلام. ومن العداوة ما ينالك نفعه، ومن الصداقة ما يضر ويؤلم. وإذا أتتك مذمتي من ناقص، فهي الشهادة لي بأني فاضل. من يهن يسهل الهوان عليه، ما لجرح بميت إيلام. وإذا لم يكن من الموت بد، فمن العجز أن تكون جبانا. إذا غامرت في شرف مروم، فلا تقنع بما دون النجوم. فطعم الموت في أمر حقير كطعم الموت في أمر عظيم. وعذلت أهل العشق، وعذلت أهل العشق حتى ذقته، فعجبت كيف يموت من لا يعشق. فقر الجهول بلا قلب إلى أدب، فقر الحمار بلا رأس إلى رسن. ومراد النفوس أصغر من أن نتعادى فيه وأن نتفانى. وما الخوف إلا ما تخوفه الفتى، ولا الأمن إلا ما رآه الفتى أمنا. وإذا كانت النفوس كبارا، تعبت في مرادها الأجسام. إذا اعتاد الفتى خوض المنايا، فأهون ما يمر به الوحول. فحب الجبان النفس أورده التقى، وحب الشجاع النفس أورده الحربا. أغاية الدين أن تحفوا شواربكم، يا أمة ضحكت من جهلها الأمم. وما الدهر إلا من رواة قصائدي، إذا قلت شعرا أصبح الدهر منشدا. لا بقومي شرفت، بل شرفوا بي وبنفسي فخرت. لا بجدودي، أنا الذي نظر الأعمى إلى أدبي، وأسمعت كلماتي من به صمم. فالخيل والليل والبيداء تعرفني، والحرب والضرب والقرطاس والقلم. ما أبعد العيب والنقصان من شرفي، أنا الثريا وذاني الشيب والهرم. ومن جاهل بي وهو يجهل جهله، ويجهل علمي أنه بي جاهل. ليس التعلل بالآمال من إربي، ولا القناعة بالإقلال من شيمي. قبح الله من لا أدب له، إن من الشعر لحكمة، وإن من البيان لسحرًا.